و l'armée علاش حاوزوك؟ L'armée حاوزوك. احكي لي، خليك انت تحكي، احكي. L'armée سنة 2002 عيطوا لي الخدمة الوطنية في المدرسة التطبيقية للعتاد في بوليو الحراش. انت رحت bien sûr. رحت bien habillé مريكل عادي، وبحكم كان ذاك الوقت كان عامين كان قليل مثلا العسكر، كانت فيه الميزانية مليحة تاع العسكر. نعم كان استقبلوني يعني كذا وكذا. كنت غير كيما درت الحصة الاولى تاع التلفزيون هذاك الوقت كانوا يعرفوني، كنت يعرفوني. قلت لهم يا ودي انا جاتني طبيبه تقلبني، قالت لي الطبيبة، قالت لي خويا سليم، قالت لي ما عندك والو؟ قلت لها ما عندي والو الحمد لله. بس كنت قادر تفيس لهم باش ما تجوزش l'armée، mais هكاك وما فيس. لا فيس فوق قلبوني هذيك انا كنا صابوا كلش الامور. قلت انا فيا مشكل واحد اني ناكل بزاف. قالت لي عادي الطبيبة هذه، قالت لي عادي، قالت لي يقدروا يعطوا لك، يزيدوا لك، يدبروا لك. هي ما على بالهاش واش هو يستنى فيها. معليش. حضرنا احنا في الكوزينة، ابي انا باغي ناكل معليش. واش راك حاب تاكل؟ دقيقة دقيقة. كول كول. الصباح عندي 5 تيسان تاع حليب. 5 تيسان تاع حليب الكبار هذوك. 5 تيسان les قازان. قازار. قازار. وعندي 13 paquet تاع خطرات بالمعجون وخطرات بالزبده، هذه على 5 تاع الصباح في ال rassemblement général. تاكلهم منهم؟ تاكلهم منهم يوميا. وفي الفطور الناس تفطر في les plats، انا نفطر في السوبيرات الكبار هذوك. قازان كبار هذوك السوبيرات اللي يحطوهم هذوك اللي يديروا بها. وكاين جماعة اللي يفوتوا معايا العسكر وعلى بالهم. شحال كنت تاكل معاهم؟ 5 10 5 هكا 10. وكانوا العسكر ذاك حوالي 700 واحد ولا 800 واحد. العسكر مساكن ما ياكلوا. يعطوني حبات شينات تاعهم، حبه ياهورت، شغل كنت ندير لهم تحديات في العسكر. الوحيد اللي ما لبسش انا هو، كاع لبسوا. الكورونا قال لهم هذا الانسان حتى يشبع، كي يشبع جيبوه لي، لانه عملهم انني نزعق. قلت لهم انا ناكل بزاف. ومن بعد في الليل ناس في les plats نفطر في الليل، كانوا يجيبوا القزاره تاع ال ragoût. ال ragoût كامل تاع المقارون هذاك تاع وحدي، ragoût هكا كبير. تسمى اللي معاك في الصاله ما ياكلوش. ما ياكلوش. تاكل كاع انت. ومن بعد في الجمعة بالطعام، يقولون الطعام بالجمعة، كانوا يجيبوا لي جفنه تاع الطعام باش تاكلوا كاع، باش تاكلوا كاع. باش ياكلوا فيها شحال من فوج؟ شحال من فوج. انت كنت تاكلها ميزانية تاعك. كنت ناكلها وحدي، ضربت حوالي 10 ايام. جا لي الكولونيل انا ذاك نسميه كولونيل. ما تسباش بعدين. ذاك جا لي قال لي سليم، قال لي تقدر تدي الوثائق تاعك وتغادر. وشو الوثائق؟ La réforme. سينيها لي مباشرة. حبس حبس.